البحر المورق. أحد الكائنات البحرية اللي أبدعها ربنا سبحانه وتعالى، ورغم غرابة اسمه اللي تحسسك إنه خارج من كتاب ألف ليلة وليلة، إلا إن شكله بيشبه كتير التنين الموجود في التراث الصيني القديم. بيعيش تنين البحر المورق في جنوب وغرب سواحل استراليا، وبالقرب من جزيرة تسمانيا، في أعماق بتتراوح ما بين 3 أمتار ولغاية 50 متر. وغالبا ما يتواجد في المياه الضحلة معتدلة الحرارة، بيتنقل فوق المناطق الرملية الغنية بالطحالب أو حوالين الصخور المغطاة بالأعشاب البحرية. تنين البحر المورق عنده رأس صغير وفم طويل يشبه الأنبوب، وديل بيوصل طوله لنص حجم الجسم تقريبا، وبيستخدمه كدفة لتغيير الاتجاه. وبيغطي جسمه زوايد تشبه أوراق النبات بتنتشر على معظم جسمه من الراس ولغاية الديل. وعنده زعنفة صدرية موجودة على حافة رقبته، وواحدة تانية ظهرية جنب نهاية ديله. وبيسبح في المية عن طريق الذبذبة السريعة لزعنفه الصغيرة شبه الشفافة. ويقدر يرتفع أو ينخفض في المية، وكمان يقدر يحافظ على وضعيته العمودية عن طريق مثانة هوائية خاصة بالسباحة. ومن غرايب الكائن ده إنه ما عندوش أسنان، رغم إنه مصنف من آكلات اللحوم، وبيستخدم فمه الطويل في امتصاص اليرقات والقشريات الصغيرة زي صغار الجمبري. وبيوصل طول التنين البالغ لغاية 45 سنتيمتر. المفاجأة إن تنين البحر المورق بيقدر يغير لونه عشان يندمج مع مكونات البيئة الطبيعية اللي بيعيش فيها، وده بيعتمد بشكل كبير على مرحلته العمرية ونوع الغذاء والمكان اللي بيعيش فيه. في المياه الضحلة بيميل لونه في الغالب إلى البني الفاتح أو الأصفر، ونادرا إلى الأبيض. وفي منه كمان باللون الأخضر مطعم بشرايط باللون الأحمر الإرجواني وزوايد خضراء تشبه أوراق النبات. أما في المياه العميقة فيميل لونه للبني الداكن أو الأحمر الإرجواني، مع ملاحظة أن لون الذكور في العادة أغمق من الإناث. وكمان بنلاحظ إن تنين البحر المورق زعنفه الصدرية والظهرية صغيرة قوي وشبه شفافة، وبتتحرك مع بعضها بدقة وتناغم أبدعه الخالق سبحانه وتعالى، وده عشان تقدر توجهه بهدوء جوه المية وما تلفتش نظر المفترسين ليه. تنين البحر المورق بيحب يعيش في عزلة، وما بيحبش يعيش في أسراب أو جماعات زي الكثير من الكائنات البحرية. وبيقدر يتحرك مسافات طويلة بالنسبة لحجمه أثناء رحلاته للبحث عن الطعام.
ورغم إن جسمه محاط بقشرة خارجية صلبة بتحد كتير من حركته، إلا إن سرعته بتوصل ل 200 متر في الساعة. ولما بيقل الغذاء بتاعه في فصل الشتاء الأسترالي بيهاجر للخلجان الضحلة معتدلة الحرارة، وبيشكل تجمعات مؤقتة بغرض التزاوج. وفي موسم التزاوج في فصل الصيف بتغازل الذكور الإناث لبدء عملية التزاوج. ومن المفارقات الغريبة لذكور تنين البحر المورق أنها المسؤولة عن عملية الحمل والإنجاب، وعندها جيب إسفنجي أسفل الديل بتستخدمه في تخزين البيض اللي بتستلمه من الإناث. وبيتم تخصيب البيض أثناء نقله من الأنثى إلى الذكر، اللي بيحتفظ بالبيض لفترة بتتراوح ما بين 6 إلى 8 أسابيع. وبيساعد الذكر في عملية فقس الصغار اللي بتستغرق من يوم إلى يومين عن طريق هز ديله وفركه بالأعشاب البحرية أو الصخور. وبيوصل عدد صغار تنين البحر المورق بعد الولادة ل 250 تنين، لكن للأسف ما بيعيش منهم إلا نسبة 5% بس، والباقي بيتعرض للهلاك. وبيكون متوسط طول الصغير عند الولادة حوالي 2 سنتيمتر ونص، وبيبقى متصل بيه كيس خارجي صغير عشان يوفر له الطعام لعدة أيام، يكون قادر بعدها من تغذية نفسه بالعوالق البحرية الصغيرة. وخلال 3 أسابيع بيوصل طول الصغير إلى 8 سنتيمتر. ومن اللحظة اللي بيفقس فيها الصغار تصبح مستقلة تماما ومسؤولة عن نفسها. وفي الغالب بيحتاج الصغير ل2 عشان يوصل لمرحلة النضج والبلوغ. تنين البحر المورق بيقترب بشدة أن يكون كائنا مهددا بالانقراض، ورغم كل اللي بيتعرض له من عواصف ورياح بحرية أو مفترسات، وكمان حالات الصيد سواء العرضي أو بغرض البيع لتجار الحيوانات الأليفة أو هو تربية الكائنات البحرية، إلا إن كل العوامل دي ما فيهاش سبب مباشر بيهدد وجوده. وبيتمثل التهديد الحقيقي لهذا الكائن حاليا في تلوث المياه اللي بيعيش فيها. فتنين البحر المورق كائن حساس جدا وما بيقدرش يصمد كتير في البيئات الملوثة، وكمان بيصعب الاحتفاظ بيه جوه محميات لأنه ببساطة ما بيقدرش يعيش فترات طويلة بعيد عن بيئته الأصلية. بالإضافة إلى إن أغلب الناس اللي بتربيه في بيئات صناعية ما بتقدرش تقدم له الرعاية الكافية عشان تحافظ على حياته. ورغم كل القوانين اللي اتشرعت في الدول اللي بيتواجد فيها هذا الكائن البحري الرقيق للحد من صيده، إلا إن عمليات صيده لا تتوقف، يمكن بسبب سعره المغري اللي بيخلي كتير من الصيادين يضربوا بالقوانين عرض الحائط. فسعر تنين البحر المورق الواحد بيتراوح ما بين 10 إلى 15 ألف دولار لراغب اقتناء الحيوانات البحرية النادرة.
وفرضت بعض الدول زي استراليا غرامات كبيرة على الصيادين اللي بيصطادوه، وكمان عقوبات بالسجن بتوصل ل3 شهور عند تكرار محاولة صيده. لكن في المقابل بتمنح استراليا تصاريح الصيد فقط بغرض البحث والدراسة، وأحيانا الحفظ في أحواض السمك الكبيرة أو في حدائق الحيوان. يبقى اتكلمنا النهاردة بالتفصيل عن تنين البحر المورق اللي بيعتبر أحد الكائنات البحرية المهددة بالانقراض. تحبوا نتكلم عن إيه في فيديوهاتنا الجاية؟ اكتبولي في التعليقات. لو فيديو النهاردة عجبكم ما تنسوش اللايك والشير، والناس اللي أول مرة تشوفنا اعملوا سبسكرايب وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم جديد فيديوهاتنا أول بأول. وأخيرا أشكركم على حسن المتابعة. دمتم بخير.